السلام عليكم ورحمة الله. ستبقى ليلة الجمعة تاريخ 8 شتنبر 2023 راسخة في أذهان جميع المغاربة لما عاشه المغرب من زلزال مدمر ضرب جبال الأطلس ونواحيها، وشعر بهذا الزلزال سكان المدن الداخلية كالدار البيضاء والمحمدية وآسفي وخريبكة والقنيطرة والرباط والمحمدية. فزع عاشه المغاربة، زلزال مدمر لم يكن في الحسبان. تحرك جبال الأطلس وانشطرت وهدمت دواوير البسطاء ومات السكان رحمهم الله. نتمنى من الله أن يتقبلهم شهداء. تأسف المغاربة لإخوانهم وهبوا جميعا لنجدتهم وتقديم الغذاء إليهم. زلزال لم يشهده المغرب من قبل، ونحن هنا لا نقلب الأوجاع، ولكن بغينا نرصدوا لهذا الحدث، وبغينا نمشيو لواحد العينة من المجتمع المغربي ونعني بهم المشاهير، وبغينا نسولوهم كيفاش عاشوا لحظات الزلزال ليلة الجمعة 8 شتنبر 2023. هذه الصورة المعبرة، صور كثيرة معبرة جابت أنحاء العالم خصوصا هذه الصورة، وحال لساننا يقول الله يعود لك ميمتي، الله يعود لك ميمتي. وأكيد أن هذه المسنة فقدت منزلها وربما فقدت حتى عائلتها، عوض الله لها كل خير. والله يرحم الشهداء. وإحنا كلنا تأسفنا وعشنا لحظات الزلزال المرعب، شعرنا به، وبغينا نشوف المشاهير من صحفيين ورياضيين كيفاش عاشوا هذه اللحظات. كان بودنا أن نسأل جميع المغاربة، ولكن سنقتصر على المشاهير، وبغينا نسولهم كيفاش عاشوا لحظة الزلزال، كل في مدينته وكل في مكانه ووقته إبان حدوث الزلزال. نعم، إنه زلزال سيبقى في ذاكرة المغاربة على مر التاريخ، ونتمنى أن يلطف الله بالمغرب وبسائر بلدان العرب والمسلمين. وغادي نخليكم مع ارتسامات وحكايات المشاهير كيف عاشوا لحظات الزلزال. مشاهير حكوا لنا بألسنتهم عن المشاهد المرعبة اللي عاشوها المشاهير مع حدوث الزلزال. وهذا المشاهير كاين اللي عاش الزلزال إبان حدوثه، وهناك مشاهير كانوا في الطريق في السيارة، يعني ما شعروش بالزلزال، وهناك مشاهير اللي كانوا بعادين عن العائلة ديالهم خارج المغرب، ولكن عاشوا الرعب في تواصل مع عائلتهم. وغادي نخليكم مع هذه المشاهير كل بلسانه، وكل يحكي لما عاشه مع الزلزال الذي ضرب المغرب ليلة 8 من شتنبر 2023، ليلة الجمعة التي ستبقى خالدة في ذاكرة المغاربة أجمعين والعالم. نتمنى الرحمة والمغفرة للشهداء الذين توفوا في هذا الحادث في جبال الأطلس والنواحي، ونتمنى الشفاء العاجل للمصابين، ونتمنى للمغرب إن شاء الله أن يستطيع لملمة الجراح وإعادة بناء ما هدمه الزلزال من بيوت بسيطة. إذن نخليكم مع المشاهير كل يحكي لما عاشه مع الزلزال المدمر. قبل الله الشهداء وشافى المصابين والجرحى. كيف
عاش الكاتب والصحفي في جريدة الأخبار والوجه التلفزيوني المعروف في قناة تيلي ماروك الزميل حسن البصري. كيف عاش الزميل حسن البصري أحداث الزلزال ولحظات الزلزال لليلة الجمعة 8 شتنبر 2023؟ يحكي حسن البصري أنه ليلة الجمعة 8 شتنبر 2023 قبل لحظات حدوث الزلزال، كيحكي حسن البصري بأنه كان معروض عند واحد الموقع رياضي في لقاء برنامج رياضي عند شي زميل صحفي، يعني بقى عنده من 9 حتى 10. ومن انتهى البرنامج على الساعة حوالي الساعة 10 غادر حسن البصري الصديق ديالو والزميل ديالو اللي جرى معاه الحوار الرياضي. يحكي حسن البصري بأنه وصل لقرب العمارة اللي كيسكن فيها حوالي الساعة 10:40، وبقى مع واحد العساس اللي عندهم في العمارة، بقى معاه في حديث واحد الوقت معين. من بعد مع قبل حدوث الزلزال بلحظات وحسن البصري صاعد في الدروج في الإقامة اللي كيسكن فيها. كيحكي حسن البصري بنبرة حزينة تأسفا على الضحايا وتأسفا على هذا الزلزال لا راد لقضاء الله وقدره. يحكي حسن بأنه كان صاعد في الدروج، شوية بدأوا الدروج كيدوروا، ولكن حسن البصري ما توقعش بأنه زلزال، وكيحاول يصعد في الدروج، ولكن الدروج كيدوروا حتى هذوك الحديد اللي كيكون في جانب في الدروج، يعني ما كيهربوا ليه من يديه، يعني كيحاول يدير يديه ولكن كيهربوا ليه من يديه. وسمع واحد ضجيج، ولكن حسن البصري ظن بأن كاينه شي اصلاحات، لان عندهم واحد الريزو فوق العماره ديالهم، ربما قال كاين شي اصلاحات في ذاك الريزو، وما توقعش بتاتا بانه زلزال. ولكن ملي وصل الشقه ديالو لقى الرعب عند الاسره ديالو، وحكاو ليه بانه زلزال. وكيحكي حسن البصري بانه بسرعه يعني نادى على العائله ديالو وساعد العائله ديالو، وغادروا الشقه مثل باقي المواطنين، وخرجوا للساحات بعيدا عن العمارات وعن الجدران. يعني هذه لحظات رعب عاشها حسن البصري كما حكاها بلسانه. كيقول لك بأن طالع في الدروج، ولكن الدروج كيدوروا، وهذوك الحديدات اللي طالعين مع هذوك الحديدات اللي طالعين مع الدروج، يعني الايادي ديال حسن البصري ما كتلقفوش هذوك باش يعني يتوكل عليهم ويطلع في. وهذا حدث عاشوا الصحفي الكبير والوجه التلفزيوني حسن البصري، اللي حدثنا بنبرة حزينة وتمن على المجهودات ديال الشعب المغربي اللي هب في ملحمة وطنية باش يقدم المساعدة للإخوان ديالو المتضررين في الجبال. وقال حسن باللسان ديالو بأن المغربي تجده في جانبك وقت الشدة. وهكذا غتبقى هذه الليلة هذه راسخة في أذهان الزميل في ذاكرة حسن البصري. كيف عاش الجلالي رونق حارس النهضة السطاتية والمنتخب الوطني المغربي في نهاية السبعينات وبداية الثمانينات؟ نظرية الحيوانات تتنبأ بقدوم الزلزال عاشها الجلالي رونق، حارس النهضة السطاتية سابقا والمنتخب الوطني المغربي. يحكي الجلالي رونق أنه خلال ليلة 8 شتنبر 2023، يعني ليلة الجمعة، سمع أصوات الحيوانات في بلدته بمنطقة المزامزة ناحية مدينة سطات.
سمع جيلاني رونق أصوات الحيوانات وصياح الدياكة والدجاج ونباح الكلاب، وهو ظن بأن شي لص أو شي شخص غريب دخل قرب من البيت ديالو في البادية ديالو في المزامزة. ولكن ملي خرج لقى دوك الدجاج ولقى نباح الكلاب يعني مذعورين وكيطلقوا أصوات. وفي نفس الوقت سمع تحت الأرض تحت أقدامه، سمع تحت الأقدام ديالو واحد الهدير وكأنه بحر هائج. إذ ذاك اكتشف جيلاني رونق أنه يعيش زلزالا في منطقته في باديته بالمزامزة ناحية سطات. تملك الفزاع والخوف والرعب، ويحكي رونق بأنه خرج عند هذوك الدجاج وبقى وسطهم وتمنى يموت معهم. يعني جيلاني رونق ابن بلدته المحب للبادية والمستقر في البادية. وجيلاني رونق كيحكي بأنه عاش تجربة زلزال ديال عيد الأضحى لسنة، حنا جيل 1969 كاع عشنا داك الحدث ديال الزلزال ديال عيد الأضحى سنة 1969. ولكن كيحكي جيلاني رونق بأن هذا الزلزال هذا كان عنيفا وكان قويا، يعني أكثر من الزلزال اللي عاشوا. بطبيعة الحال احنا عشنا زلزال 2004 2006 و 1969 ديال عيد الأضحى. وجيلاني رونق ملي هدات الأمور يعني ورد الأنفاس ديالو، فهو بقى وسط الدجاج وبقى وسط الكلاب، نباح الكلاب المذعورة. يعني هذه نظرية ديال أن الحيوانات كتنبأ بحدوث الزلزال. فجيلاني رونق عاش هذا الحدث هذا، عاشوا بجوارحه وعاشوا بخوف ورعب. يعني ما عرفش شنو اللي كان غادي يوقع، لأن سمع الهدير ديال الزلزال تحت الأرض. وفي البادية راكم في البادية يعني الناس ديال البادية كيسمعوا الزلزال ديال الهدير ديال الزلزال أكثر من أصحاب المدن كيسمعوه في الجدران وفي وسط البيوت، ولكن في البادية كيسمعوا الهدير مباشرة تحت الأرض. وهذا الشيء عاشو جيلاني اللي حكاه لنا باللسان ديالو. وجيلاني رونق تمن هاد تا هو بدوره هاد الملحمة ديال الشعب المغربي اللي نهض كامل باش ينتقل للمنطقة المنكوبة وتقديم المساعدة والغذاء والأغطية للإخوان ديالهم ديال المغاربة في الجهات المتضررة. وجيلاني رونق ما فاتوش الفرصة باش يحكي لنا على واحد القطعة أرضية اهداها المنطقة ديالو، كينقب فيها على المواهب وحسبها هي كملعب القرب في المنطقة ديالو في المزامزة، ملعب مطرب. وحكى لنا جيلاني رونق بأن الملعب الصلب هو اللي كيخرج النجوم، لأن جيلاني رونق سبق لعب مع النهضة السطاتية في ملعب مطرب، ملعب بلدي في السبعينات وبداية الثمانينات. وكيتمنى جيلاني رونق دعا بالدعاء صاحب الجلالة باش يشفيه وباش يساعد المغرب على يعني على هذه النكبة هذه، وتمنى الرحمة للموتى وتمنى الشفاء العاجل للمصابين والجرحى. وبهذا الملعب هذا اللي هداه جيلاني رونق، فهو كيقدم خالص الشكر لمحمد رابح شيشة من القنيطرة اللي ساعده وقدم له مساعدات باش جيلاني رونق كيدعو جميع النجوم المغاربة اللي سبقوا في كرة القدم باش ينتبهوا باش يخصوا ملاعب القرب للناشئين والتنقيب عن المواهب. يعني خصص يعني ذكر بالخصوص اللعابه اللي لاباس عليهم اللي عندهم الفلوس بهذا المفهوم هذا. وجيلاني رونق كان جيلاني رونق صائب في هذه الفكره هذه، وكيتمنى كيتمنى تكون اذان صاغيه وتحقق هذه الامنيه هذه، وكيتمنى المساعده الا كاين شي واحد يجي يساعده باش يوسع هذا الملعب هذا اللي كيعرف مقابلات يوميه. وكيتمنى جيلاني رونق تخرج منه مواهب ديال كرة القدم.
وما دمنا تكلمنا على الجلالية والنهضة السطاتية، فغادي نبقاو في السطات باش غادي نتكلموا نتكلموا على واحد النجم آخر ديال النهضة السطاتية في نهاية السبعينات وبداية الثمانينات، النجم مصطفى شوميطة، اللي أدلى لنا بدوره على الحدث ديال الزلزال واللحظات اللي عاشها، خلافا للمشاهير اللي عاشوا الزلزال مباشرة في البيوت ديالهم. مصطفى شوميطة عاش مشهد آخر، يعني كان في السيارة ديالو رفقة العائلة ديالو وما شعر حتى بشي حاجة. يحكي مصطفى شوميطة أنه كان في سفر الشمال، وقضى بضعة أيام في مدينة طنجة، وملي عاد يوم الجمعة 8 شتنبر 2023 فهو جاء وتوقف مدينة الدار البيضاء قبل الوصول إلى مدينة سطات. توقف بمدينة الدار البيضاء لزيارة العائلة، وفي حدود الساعة 10:30 خدا الطريق ديالو من الدار البيضاء في اتجاه سطات. يعني كان هو والعائلة ديالو في السيارة، ما شعروا حتى بشي حاجة. شوية من بعد ما ضرب الزلزال على الساعة 11:11 دقيقة، يعني العائلة ديالو في السيارة تواصلوا معهم العائلات كيسولوا، بغاو يطمئنوا عليهم وبغاو يسولوهم فين كاينين، يعني فين واصلين، لأن ضرب زلزال. وعائلة شوميطة في السيارة ردوا على أفراد العائلة اللي اتصلوا بهم بأن راه ما شعروا حتى بشي حاجة. وإداك بوصول السيارة ديال اللاعب مصطفى شوميطة ورفقة الأسرة ديالو إلى مدينة سطات، فلقى الساكنة ديال مدينة سطات كلها في الشوارع. إداك اكتشف لحظة الرعب اللي عاشوها المغاربة وسكان سطات كذلك، وعرف بأن ضرب زلزال، ولكن ما شعرش به هو في السيارة. ومصطفى شوميطة كي آمن بالقدر، وقال باللسان ديالو بأن الإنسان يقدر يموت في أي لحظة، سواء في الفراش ديالو، سواء في الدار ديالو، سواء في الشارع، سواء في الطريق. ومصطفى شوميطة بدوره كيترحم على الشهداء اللي سقطوا في الجبال وفي نواحي مراكش. كيف عاش الإطار الوطني ومدرب الحراس ولاعب الرشاد البرنوسي والمنتخب الوطني سابقا الإطار زهير عفيفي، خلافا للمشاهير اللي عاشوا الزلزال لحظة بلحظة في المغرب. فالإطار الوطني ومدرب الحراس زهير عفيفي عاش لحظة الزلزال في نوع آخر، يعني عاش الزلزال وهو بعيد عن العائلة ديالو اللي موجودة في الدار البيضاء، وهو متواجد في دولة الإمارات كمدرب للحراس لفريق إماراتي. يحكي زهير عفيفي بأنه كان دائما على تواصل مع العائلة ديالو في الدار البيضاء بالبرنوسي. تلك الليلة ديال 8 شتنبر 2023 فحكى لنا زهير عفيفي بأنه كان يلاه تواصل مع العائلة ديالو. من بعد دقيقة جاه أوديو من العائلة كيقول لي بأن الزوجة ديالو كتخبر زهير عفيفي بأن الأبناء مرعوبين لأن ضرب الزلزال. في تلك اللحظة تملك الرعب والخوف زهير عفيفي وهو متواجد بعيدا عن عائلته بآلاف الكيلومترات في دولة الإمارات. ويعني ما عرفش شنو غيدير، وخصوصا مع الانقطاع ديال الهواتف، يعني الريزو ديال الهواتف انقطع من بعد الزلزال، ووقع في حيرة، وبقى عاش تلك الليلة اللي كيحكي زهير عفيف بأنه عاش أول مرة في حياة تلك اللحظات الرعب والخوف والفزع مع الزلزال، وهو ما حاضرش مع العائلة ديالو الأبناء ديالو. وبقات حتى هدات الأمور، وزهير عفيفي بدوره كيتمنى الرحمة للشهداء والشفاء العاجل
للجرحى والمصابين. وبدوره كان فخور بتلك الملحمة الشعبية اللي تابعها على شاشة التلفازة ديال المغاربة بجمع التبرعات والالتحاق بالمناطق المنكوبة لتقديم المساعدات والمؤونة والأغطية. يعني كان فخور زهير عفيفي وهو في ديار الغربة، ومعاه الإماراتيين اللي حتى هما أعجبوا بما قام به الشعب المغربي. وزهير عفيفي كيتمنى الشفاء العاجل لصاحب الجلالة، وكيتمنى العون للشعب المغربي على تجاوز هذه المحنة. وزهير عفيفي يعني حكى لنا بواحد النبرة حزينة على تلك اللحظات اللي عاشها وما عمره ما عاشها. أول مرة كيحكي لنا بأنه كيعيشها مع هذا الزلزال المدمر اللي ضرب المغرب وخلف آلاف الجرحى وآلاف القتلى. ومرة أخرى زهير عفيفي كيتمنى المغفرة للشهداء والشفاء العاجل للجرحى والمصابين، وكيجدد الفخر ديالو بما قام به الشعب المغربي قاطبة هبة لمساعدة الإخوان ديالو اللي تضروا من جراء هذا الزلزال في الجبال. وزهير عفيفي يعني اعترف لنا بأن الإماراتيين أعجبوا بالشعب المغربي، ويعني قدروا بأنه شعب عظيم. كيف عاش الإطار الوطني وعميد فريق أولمبيك آسفي سابقا كمال الوصيل الملقب بشيشة، كيف عاش لحظات الزلزال ليلة 8 من شتنبر 2023؟ كيحكي لنا كمال الوصيل الإطار الوطني بأنه كان في شقته في مدينة آسفي، كان كيتابع برامج التلفزة، ولحظة المكان ديالو بدا كيترنح. ما فهمش، قال ربما شي حاجة عادية أو دوران أو شوية ملي شاف التلفازة بدات دورها كتحرك أمامه عرف بأنه زلزال ونهض. وكيحكي لنا كمال الوصيل بأن حتى الوقفة ديالو ليكيليبر ديالو ما شادوش، يعني واقف والارض كتمشي وتجيبيه، لأن حكى لنا وصيل بأنه عرف بأنه زلزال وما زاد الطين بلة انقطاع التيار الكهربائي. كيحكي لنا كمال الوصيل بأنه عم الظلام مباشرة مع حدوث الزلزال، وارتبكت العائلة وخرجوا في الظلام، يعني غادروا الشقة وخرجوا كما قامت به ساكنة آسفي. خرجوا بعدوا على الديور وبعدوا على الشقق ديالهم والعمارات خوفا من انهيار المباني. وهذه لحظة من لحظات الرعب عاشها كمال الوصيل في مدينة آسفي، وحكاها لنا باللسان ديالو. يعني كان في المكان ديالو، بدا المكان ديالو كيترنح لأنه كان عادي كيتفرج في التلفازة، ولكن بدا المكان ديالو كيترنح وما فهمش حتى شاف التلفازة بأن قدامه بدات كتحرك، وسمع صوت في الجدران. وكمال الوصيل بدوره كيترحم على الشهداء. كيف عاش المدافع الأيمن السابق لفريق طاس والإطار الوطني حاليا عزيز سامو؟ كيفاش عاش لحظات الرعب مع الزلزال اللي ضرب المغرب يوم 8 من شتنبر 2023؟ يحكي عزيز سامو الإطار الوطني بأنه كان في البيت ديالو، بيت الأمان كما سماه هو عزيز سامو، كان في بيت الأمان وشوية حس بدوخة ودوران، وقال ربما شي حاجة عادية أصابته، ولكن مع كثرة الضجيج اللي حدث الزلزال في الجدران وتحرك الأرض في مدينة الدار البيضاء، فتم عرف عزيز سامو بأنه كيعيش لحظات زلزال. وبالرغم من الارتباك كيحكي عزيز سامو بأنه كانت في اللسان ديالو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وإنك حميد مجيد. هذه هي اللي ملآت اللسان ديال العزيز سامو، ورزق الله الثبات، وبقى حتى دازت الفاجعة وخرج من البيت ديالو بدوره هو والأسرة ديالو حتى هنا هدات الأمور. وحتى عزيز سامو كيترحم على الشهداء وكيطلب كيطلب المغفرة للشهداء، وكيتمنى الشفاء العاجل للجرحى والمصابين، وأن يعين المغرب ملكا وشعبا على تجاوز هذه المحنة. وإنا لله وإنا إليه راجعون. وهكذا عزيز سامو تو عاش هذه اللحظة هذه مثل المشاهير اللي ذكرنا، لحظات رعب ربما كاين اللي كيعيشها أول مرة في حياته، والحمد لله على لطف الله. وكنتمناو الرحمة للشهداء والشفاء للمصابين.